وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وعباد الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي جعل في السماء بروجا الله أكبر بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا تبارك الذي جعل في السماء بروجا بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وعباد الرحمن وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما وهو الذي
تذكر أو أراد شكورا وعباد الرحمن. الله أكبر. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون. وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. اللَّهُ أَكْبَرُ. اللَّهُ أَكْبَرُ. اللَّهُ أَكْبَرُ. اللَّهُ أَكْبَرُ وَلِلَّهِ الْحَمْدُ وَلِلَّهِ الْحَمْدُ وَلِلَّهِ الْحَمْدُ. بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ النَّاسِ. مَلِكِ النَّاسِ إِلَهِ النَّاسِ قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ النَّاسِ مَلِكِ النَّاسِ إِلَهِ النَّاسِ مِنْ شَرِّ الْوَسْوَاسِ الْخَنَّاسِ الَّذِي يُوَسْوِسُ فِي صُدُورِ النَّاسِ. من الجنة والناس. الله أكبر. الله أكبر. الله ولله الحمد ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب قل أعوذ برب الناس.
ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجن الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العلي العظيم.